الروتين اللي كندير مع فلالس درهم والفلالس الكبار. اجيو تشوفوا معايا المشكل اللي لقيت، كانت غتوقع ليا كارثة كبيرة ما بين الفلالس الصغار والكبار. خليك معايا فيديو حتى الاخر. هنايا حليت على الفلالس الكبار زغلول وبهلول والباتول والعزوه باش نعطيهم الماكلة ديالهم. الساعة ندمت علاش حليت عليهم. صافي 20 وجدت لهم الماكلة ديالهم هنا، وكيف العادة الروينه ديال بصح ضروري هما impossible تحليهم البلاصة ديالهم ويخليوك هاني. صافي 20 هنايا ضروري البزق والروينه راكم عارفين. صافي هي اريكا مسكينه بخير وعلى خير. صافي مشيت عند الصغيورين لقيتهم تما بخير وعلى خير. جيت نغسل لهم هذيك الطاسه فين كنحط لهم الماكلة ديالهم، هي رجعتها لهم ناضيه، عطيتهم الماكلة ديالهم. الصراحة وساهلين، راك ليا العصابة الكبيرة وكيطيروا. اللي بغى يربي الفلالس في الدار الصراحة ويكبروا راه غير كنقول لك ما plan ما والو، مازال كيكونوا صغار كيكونوا بحلاوتهم. صافي هنايا 20 هزيتهم هما كيشربوا بخير وعلى خير. صافي انا مريح حداهم. المهم غتشوفوا شنو وقع لي واحد ال plan ما يمكنش، ولكن انا اللي درتها لراسي. صافي 20 كيف ما كتشوفوا هنايا وجدت لهم الماكلة ديالهم، هما كياكلوا كيشربوا بخير وعلى خير. مشيت نطل على الكبار، شوفوا لي الجلسة اللي دايرة الباتوله راه بدات كتكبر. اخر فيديو غيكون ليا مع هاد الفلالس الكبار زغلول وبهلول. صافي راه غادي نحيدهم حيت راه ما بقيتش قادر نخليهم في الدار، راه كبروا ديال بصح. وهنايا انا كنمسح ليهم. هنايا قال لي راسي هز دي واحد من فليلسات ولاد علي. الساعة شوفوا لي الزغب بقى ليه في فمو، شدو نقبو من راسو حتى كان غادي يقتلو. قلت صافي انايا راه 100% غيكون جرحو ولا شي حاجة، الزغب بقى ليه في فمو. صافي 20 انا زدتهم الماء يشربوا حيت هما كيموتوا على الماء. والثمن العزوه الصغيور حتى هو باش قلنا غادي يدير لهم خاطرهم زعما، وتا هو كان معاه كنحطو كان غينقبو من عينو. شديتهم هنا صافي قلت لهم زيدوا نتوما ماشي ديال الخروج. صافي شديتهم حطيتهم سديت عليهم هنايا، هزيت هذيك ال gamelle ديالهم هاي ضربنا لها غسله. وكيف العادة هنايا بديت كنقي لهم الدنيا اللي رونو، هاي راه كاع جففتها، راه الروينه ديال بصح. وانا يلاه داخل من البحر عيان. صافي 20 هنا كيف ما كتشوفوا معايا هما تا هما مرونين، ولكن هاني غنشدهم غنذبحهم كاملين. صافي 20 كيف ما كتشوفوا هزيناهم حطيناهم في البلاصة ديالهم. غنقول لكم تهلاو ونتلاقاو في فيديو جديد.